أوران 9 دبابة بوتين المسيرة التي ستسحق جيوش أوروبا وأمريكا. لعل الطفرة التي أوجدتها ألمانيا في عالم الدبابات عند صناعتها للدبابة بانثر 51 KF لم تشكل مفاجأة لروسيا، وبالأحرى قد تكون أثارت سخرية الروس الذين دخلوا الحرب مع أوكرانيا بدبابة لا مثيل لها، دبابة ليس لها نظير لا في الشرق ولا في الغرب، والفجوة بينها وبين الدبابات الألمانية والبريطانية والأمريكية والصينية تحتاج لعشرات السنين ومليارات الدولارات لسدها. الدبابة أوران 9 أول دبابة مسيرة في العالم من دون طاقم بشري، ويتم التحكم بها عن بعد، قادرة على الاشتباك وتدمير الأهداف البرية والجوية على حد سواء، وبوسعها تقديم المساعدة للجنود والوصول إلى المناطق عالية الخطورة. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو واحدة من أفضل الآلات القتالية البرية حول العالم، الدبابة الدرون أوران. التسليح والقدرات القتالية. تأتي أوران الروسية بحزمة من الأسلحة والمدافع والصواريخ، لكل منها مهمته، كالتعامل مع الأهداف البرية والمدرعات ووحدات المشاة والأفراد، ومكافحة الطائرات ثابتة الجناح والمروحية. وتحمل مدفعا أساسيا من طراز شيبينوف 2A42 الذي يستخدم ذخائرا من عيار 30 ملم بمعدل إطلاق يصل إلى 400 مقذوف في الدقيقة الواحدة، وبمخزن يتسع ل3500 طلقة، ويتراوح مداها من 4200 متر وحتى 7800 متر بحسب نوع الذخائر، التي تأتي ب5 صنوف، هي الذخائر المتشظية، والذخائر شديدة الانفجار، والذخائر الحارقة، والذخائر الصلبة الخارقة للدروع، والذخائر الذكية التي تتتبع الهدف وتنفجر بالتصادم. ويتميز هذا المدفع بدقته في تحقيق الإصابات وتحمله لبيئات تشغيل قاسية، وبمقدور ذخائره اختراق تصفيح الدبابات وناقلات الجنود وإعطابها، ناهيك عن أدائه في مواجهة وحدات المشاة والتحصينات الفردية. أما التسليح الثانوي فهو رشاش متوسط من طراز دكتيارياف TKB، ويستخدم ذخائرا من عيار 7.62 المخصصة لتمشيط الحقول ومكافحة المشاة والطائرات المسيرة ضمن نطاق رمي يصل إلى 4200 متر، وبمعدل إطلاق يصل إلى 625 طلقة في الدقيقة. وتحمل أوران 8 سلاسل ذخائر، كل سلسلة تحوي 500 طلقة. أما أسلحة الاستخدام المخصص فتحمل أوران منصة إطلاق مزدوجة لصواريخ دي كورنت المضادة للدبابات، إضافة ل8 صواريخ في المخزون، ويعتبر هذا الطراز من صواريخ كورنت من أفضل الصواريخ المضادة للدروع حول العالم، حيث يصل مداه عند التشغيل النهاري إلى 10 كيلومترات، وعند التشغيل الليلي إلى 8 كيلومترات، وعند التشغيل في الظروف القاسية أو الضبابية إلى 5.5 كيلومتر. ويعمل بتقنية أطلق وانسى، حيث يتتبع بواسطة الأشعة تحت الحمراء هدفه منذ إعطاء أمر الإطلاق وحتى الإصابة، مما يجعله سلاحا مناسبا جدا لضرب الأهداف المتحركة. وتحمل أوران قاذفة صواريخ شميل من 12 فوهة، وهي صواريخ غير موجهة، ويزن الرأس الحربي فيها 5.5 كيلوغرام، وهي معدة لضرب الأهداف الثابتة والتحصينات العسكرية المتوسط والفردية والأبنية والمركبات متوسطة أو عديمة التصفيح، ويصل مداها إلى 2200 متر فقط. ولمكافحة الأهداف الجوية فقد تم تزويد أوران بمنصة 8 الفوهات لإطلاق صواريخ سطح جو متعددة، حيث تستخدم صواريخ ستريلا 2 لمكافحة الأهداف الجوية دون ارتفاع 2600 متر، وعلى وجه التحديد الطائرات المسيرة والانتحارية. وتستخدم صواريخ إيجلا الشهيرة لمكافحة الأهداف الجوية متوسطة السرعة دون ارتفاع 6500 متر، كطائرات التجسس والمروحيات والطائرات الحربية من الجيل الثالث وما قبل، والتي تتبع أهدافها باستخدام تقنية الرؤية بالأشعة تحت الحمراء أو الليزر. وبعض النسخ من أوران تأتي بقاذفة ثنائية الفوهة
تحمل صواريخ أوسا 8 SA التي يبلغ وزنها 170 كيلوغراما، وتصل سرعتها إلى 4.8 ماخ، وبمقدورها ملاحقة الطائرات ضمن دائرة يبلغ قطرها 30 كيلومترا. أيضا هناك نسخ محدودة مزودة بقاذف لهب، وأخرى بمدافع دخان لخلق حاجز بصري ضبابي، ونسخ لزراعة الألغام أو تفكيكها، لكنها محدودة الخدمة وتكمن مهامها في تقديم الإسناد العسكري وليس المشاركة الميدانية. أنظمة الحرب الإلكترونية. يتمتع هذا الروبوت المحارب بالعديد من الأنظمة التقنية كنظام التشغيل عن بعد، والذي يتيح للمشاغلين استخدام الدبابة من مسافة 10 كيلومترات بواسطة سيارة أو قاعدة تحكم صغيرة، ويمكن لبعض المحطات الأكبر وذات الإرسال الأقوى التحكم بها من مسافة 30 كيلومتر. توفر أنظمة الرؤية الكهروبصرية نطاق رؤية بزاوية 360 درجة لمسافة 9 كيلومترات، وتوفر أنظمة الرؤية التلفزيونية نطاقا أوسع. أما أنظمة الاستشعار والإنذار فيمكنها مراقبة محيط الدبابة بمسافة 3 كيلومترات، وبمقدورها تحديد الصديق والعدو وتحديد أولوية الأهداف وأشدها خطرا. المواصفات العامة: يبلغ طول أوران 5.11 متر، وبعرض 2.53 متر، وبارتفاع 2.5 متر، وبوزن 10 أطنان فقط، وتعتبر بهذه الأبعاد أحدث وأصغر دبابة قتال نشطة في العالم، وهي بالكاد بحجم مركبة بيك أب رباعية الدفع، الأمر الذي يجعل من مسألة تخفيها والاحتماء سلسا للغاية. تعمل الدبابة الذكية بواسطة زوج من المحركات، الأول ميكانيكي يعمل بالديزل ويولد قوة تبلغ 500 حصان، والآخر كهربائي، يتيحان معا تحرك الدبابة بسرعة تصل إلى 35 كيلومتر. وللحماية فتم تزويد أوران بدرع فولاذي خارجي بسماكة تتراوح بين 8 و15 ملم، يليه طبقة من المطاط الأسود المضغوط والغير قابل للاشتعال، ثم درع داخلي جزئي من سبائك الألومنيوم. الجانب المظلم. بكل تأكيد أوران لن تكون رأس الحربة في المواجهات البرية، ومن المبكر أن يكون النموذج الأول منها دبابة رئيسية، وعلى الرغم من ذلك فهي تفتقر لبعض التحسينات، خصيصا في التصفيح ونوع الدرع وأنظمة الرؤية التي تعتبر ذات مدى قصير وتتأثر بالظروف الجوية، وأخيرا سرعة الدبابة تعتبر بطيئة للغاية مقارنة بوزنها الخفيف. وكان من المقرر أن يتم تشغيل نسخة خاصة من أوران في تقديم الخدمات اللوجستية للجيش الروسي وإجلاء الجرحى، لكن لم يتم الحديث عن هذه التجربة. التاريخ التشغيلي. من غير المعروف متى بدأ مشروع تصميم أوران 9، لكنها دخلت الخدمة في عيد النصر الروسي عام 2018، وشاركت بشكل محدود للغاية في سوريا إلى جانب القوات الروسية المساندة لنظام بشار الأسد في قمع الثورة السورية، وهنا لا يمكن إطلاق أي حكم على أدائها لكون هذه المشاركة لم تكن مشاركة جيش ضد جيش، ومشاركتها الأخيرة كانت في أوكرانيا، واقتصرت على تقديم الدعم والإسناد لوحدات المشاة، ولم تخض في مواجهات مباشرة ضد القوة الأوكرانية. وحتى منتصف العام 2022 دخلت 400 دبابة في خدمة الجيش الروسي، ولم تتقدم أي دولة بعد بطلبات للحصول عليها. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لروبوت الحرب الروسي؟ وبرأيك هل ستكون الدبابة المسيرة بديلة عن الدبابة التقليدية في المستقبل؟